اسمع اسمع، هاي القرمشه وهاي الداطليه الراقية. ابقوا ويانا، راح اصب الداطل وشوفوا صبتها شلونها. هاك تفضل يا اخي العرب، عيني وماي عيني يا بعد قلبي. صلى على محمد وال محمد. طبعا مو بس داطلي، هسه الداطلي راح اصبه. شوفوا لي هذه بسبوسه بالقيمر مرتبه مرتبه مرتبه. ابقوا ويانا خلينا نصبها. وصلوا على محمد ونبلش ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. رسم ارسمها. صلوا على محمد وال محمد، صلوا على محمد وال محمد. شلونها؟ ابقى وياي ابقى وياي ابقى. تريدها مقرمشه؟ على النار وبعدين طفيها. بعدين من تكمل صب وتجهزها وترسمها رسم، عدلها وبعدين علق النار وعليها على علوها. هو اكو سر بالشيره، السر مو بالعجينه ترى. لا تريدها مقرمشه، قريبا راح اسوي فيديو بطريقتها، مقادير قليله ويانا وشوف مقادير قليله. بس انا هسه حاليا ما فارغ، بس توني فتحت، يعني صار لي يومين. شلونها؟ شلونها؟ وقف التصوير، خلينا نعدلها ونرتبها. صلوا على نبينا، صلوا على نبينا. نقلبها، شوف قلبتها شلونها، نقلبها. وصلوا على محمد وآل محمد. يا الله، شوف الشكل شلونه. قول مو بفنان، قول مو بفنان. هاي شوية ونقلبها مرة ثانية، وشوية ونقلبها مرة ثانية، وبعدين نطلعها للشيره، للعسل وخالي. اكلوا بالعافية، اقطع يا عيني.